أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنا قبل رمضان بصدد الحديث عن جوانب سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فيما يتعلق بغزواته، وفي هذا السياق كانت تسرد أحداث غزوة خيبر، واليوم أيضا سأتحدث عن بعض الأمور المتعلقة بها. مع فرحة فتح خيبر حدث في تلك الأيام للنبي صلى الله عليه وسلم أمر مفرح آخر، وهو عودة جعفر مع المهاجرين من الحبشة، فقال صلى الله عليه وسلم عنه: ما أدري بأيهما أنا أسر، بفتح خيبر أم بقدوم جعفر. وكما نعلم أن المسلمين قد هاجروا إلى حبشة بسبب الظلم الذي تعرضوا له في مكة، ومنهم ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه. وبعد صلح الحديبية بعث النبي صلى الله عليه وسلم الصحابي عمرو بن أمية الضمري رضي الله عنه برسالة إلى النجاشي في الحبشة ليرسل له من بقي من المهاجرين إلى المدينة. فبعد 14 و15 عاما من الغربة وصل المهاجرون في سفينتين إلى المدينة، وعندما علموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد غادر إلى خيبر ساروا بسرعة إلى هناك للقائه بدلا من انتظاره في المدينة. وعندما رأى النبي صلى الله عليه وسلم جعفر قام واحتضنه وقبل بين عينيه وقال: ما أدري بأيهما أنا أسر، بفتح خيبر أم بقدوم جعفر. وكان مع جعفر في هذا السفر أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أيضا مع أكثر من 50 من قومه. كان اسمه الحقيقي عبد الله بن قيس، وكان من قبيلة الأشعريين. كان قد جاء إلى مكة مع أفراد من قومه، وبعد أن أسلم عاد إلى قومه، ثم بعد فترة أبحر مهاجرا إلى المدينة مع 2 من إخوانه ومع حوالي 50 من قومه. ولكن أثناء السفر تعرضوا لرياح عاصفة مما أدى إلى وصول سفينتهم إلى ساحل الحبشة، وهناك التقى أبو موسى رضي الله عنه بجعفر رضي الله عنه وأقام عنده في الحبشة. وعندما قرر جعفر العودة إلى المدينة رافقه أبو موسى الأشعري رضي الله عنه ومن معه من المسلمين من قومه في سفرهم إلى المدينة. وبينما كانوا هناك قدم بعض أفراد قبيلة دوس، ومنهم أبو هريرة وطفيل بن عمرو وأصحابه. وبالإضافة إلى ذلك قدم بعض الأفراد من قبيلة أشجع أيضا. وأعطى النبي صلى الله عليه وسلم كل واحد من الواردين شيئا من أموال خيبر. وقد ذكر تفصيل آخر عن فضيلة أصحاب السفينة هؤلاء، أن جعفر والمسلمين الآخرين معه قد وصلوا بعد سفرهم في السفينة، لذلك سموا أصحاب السفينة. ولما وصلوا إلى المدينة
كان قد مر عليهم حوالي 15 سنة، وقد شارك المهاجرون خلال ذلك في غزوات عديدة، وكانوا سباقين في الهجرة أيضا. لذلك يبدو أنه قد دار الحديث بين المهاجرين الذين جاءوا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة بأنهم أفضل درجة من المهاجرين إلى الحبشة. ومرة دخلت أسماء بنت عميس زوج جعفر على حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم زائرة، فدخل عمر وسأل: من هذه؟ قالت: أسماء بنت عميس. قال عمر: الحبشية هذه؟ البحرية هذه؟ قالت أسماء: نعم. قال: سبقناكم بالهجرة، فنحن أحق برسول الله صلى الله عليه وسلم منكم. فغضبت وقالت: كلا، والله كنتم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يطعم جاعيكم ويعظ جاهلكم، وكنا في دار أو في أرض البعداء البغضاء، ونحن كنا نؤذى ونخاف، وذلك في الله وفي رسوله صلى الله عليه وسلم. والله لا أطعم طعاما ولا أشرب شرابا حتى أذكر ما قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وسأذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم وأسأله. والله لا أكذب ولا أزيغ ولا أزيد عليه. فلما جاءت النبي صلى الله عليه وسلم ذكرت له كل الحديث، فقال صلى الله عليه وسلم: ليس بأحق بي منكم، وله ولأصحابه هجرة واحدة، ولكم أنتم أهل السفينة هجرتان. وهكذا قام النبي صلى الله عليه وسلم بمواساتها، فزال عنها الحزن. فلما سمعت أسماء أخبرت أصحابها بهذا الشرف وسعادة. قالت: ولقد رأيت وأصحاب السفينة يأتوني أرسالا يسألوني عن هذا الحديث بشوق كبير، وما من الدنيا شيء هم به أفرح ولا أعظم في أنفسهم مما قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم. قالت أسماء: فلقد رأيت البعض يأتيني مرة بعد أخرى لاستماع هذا الحديث مني. لقد أسلم في هذه الغزوة غلام حبشي ثم استشهد، وورد ذكره في رواية أن يسار عبدا حبشيا لرجل من أهل خيبر كان يرعى غنما لهم. لما رأى أهل خيبر قد أخذوا السلاح واستعدوا لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم سألهم: ما تريدون؟ قالوا: نقاتل هذا الرجل الذي يزعم أنه نبي. فوقع في نفسه ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، أي وقع في قلبه أنه ما دام النبي صلى الله عليه وسلم يحظى بهذه المكانة وادعى بكونه نبيا، فلا بد أن هناك حقيقة وراءه. فخرج بغنمه ليرعاها، فأخذه المسلمون فجاءوا به لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي لفظ أنه عمد بغنمه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يكلمه. فقال رجل: ماذا تقول؟ وماذا تدعو إليه؟ قال: أدعوك إلى الإسلام وأن تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله وأن لا تعبد إلا الله. قال العبد: وماذا يكون لي إن شهدت بذلك وآمنت بالله تعالى؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لك الجنة إن آمنت على ذلك. فأسلم العبد وقال: يا رسول الله، إني رجل أسود اللون قبيح الوجه منتن الريح، لا مال لي، فإن قاتلت هؤلاء حتى أقتل أدخل الجنة؟ قال: نعم. قال العبد: يا رسول الله، إن هذه الغنم عندي أمانة، فكيف بها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخرجها من العسكر وارميها بالحصباء، فإن الله عز وجل سيؤدي عنك أمانتك، أي أن هذه الغنم سوف تصل إليهم. فإن الذين يعترضون بأن محمدا صلى الله عليه وسلم خاض الحروب للحصول على الغنائم
ويثار هذا الاعتراض بخصوص خيبر أيضا، حيث يزعم أنه قد مورس ظلم من أجل اغتصاب أموال اليهود. لو كان ما يقولون صحيحا لاستخدم ما وجده من مال الغنيمة مجانا، ولا أجاز لهم النبي صلى الله عليه وسلم بتناول قطيع الغنم للعدو الذي وجدوه. كان الصحابة لم يكن عندهم شيء للأكل، وكادوا يغمى عليهم من شدة الجوع، ولكنه صلى الله عليه وسلم أمر ذلك الصحابي بإعادة الشياه مراعاة للأمانة، ففعل. فخرجت الغنم مجتمعة كأن سائقا يسوقها حتى دخلت كل شاة إلى أهلها، ثم تقدم إلى المعركة فقاتل، فأصابه سهم فأردي شهيدا، ولم يصلي لله سجدة واحدة إذ كان مسلما حديثا، ولم يؤدي أي صلاة. فاحتمله المسلمون إلى عسكرهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدخلوه الفسطاط، فأدخلوه خباء رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أنس رضي الله عنه: أتى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم واستشهد، فقال صلى الله عليه وسلم: لقد حسن الله وجهك وطيب ريحك وكثر مالك، فقد دعا الله عز وجل له، وقال: قد أوصله الله عز وجل إلى الجنة. لقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا هذا الحدث، فقال: في أيام حصار خيبر أسلم راع لأحد زعماء اليهود، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم بعد إسلامه: إنه لا يستطيع العودة إلى هؤلاء بعد الآن. وسأل: ماذا يفعل بالماعز والغنم التي هي لأحد اليهود؟ فأمره صلى الله عليه وسلم بأن يوجهه وجهها إلى الحصن، ثم يدفعها إلى هناك ويدعوها، والله سيوصلها إلى صاحبها. ففعل راعي كما سمع، وبلغ القطيع الحصن، وأدخلها أصحاب الحصن. في أيام خيبر نجد بعض المسائل الفقهية أيضا. فعن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى يوم خيبر عن لحوم الخمر الأهلية. وكذلك هناك في البخاري رواية عن سيدنا علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن متعة النساء وعن أكل لحوم الحمر الإنسية. ورد ذكر صلح أهل فدك مع النبي صلى الله عليه وسلم أيضا، ففدك يقع على مسافة 6 ليال من المدينة قرب خيبر. فلما سار النبي صلى الله عليه وسلم إلى خيبر ودنا منها، بعث محيص بن مسعود إلى فدك يدعوهم إلى الإسلام ويخوفهم أنه يمكن شن الهجوم عليهم أيضا، لأنهم أيضا كانوا قد تمادوا كثيرا في الفتن والفساد، وكانوا يؤذون المسلمين بطريقة أو أخرى، وكانوا يتصرفون بما يضر المسلمين بشكل أو آخر. فأنذرهم أنه يمكن أن يغزوهم كما غزا أهل خيبر. يقول سيدنا محيصة: فجئتهم فأقمت عندهم يومين، فجعلوا يتربصون ويقولون: إن في خيبر 10,000 مقاتل، ومنهم عامر وياسر والحارث، وسيد اليهود مرحب، ما نرى محمدا صلى الله عليه وسلم يصل إليهم. يقول سيدنا محيصة: فلما رأيت خبثهم وعنادهم أردت أن أرجع، فقالوا: نحن نرسل معك رجالا منا يأخذون لنا رسالة صلح. وكانوا يظنون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لن يتمكن من فتح خيبر، ففي الظاهر قالوا: سنرسل رجالا، ولكنهم كانوا يظنون في سريرة أنفسهم أن فتح خيبر يتعذر، فظلوا يماطلون ويؤجلون الأمر،
حتى جاءهم رجال أخبروهم أن محمدا صلى الله عليه وسلم قد فتح حصن الناعم، ففزعوا وبعثوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم جماعة منهم مع زعيم لهم يقال له نون بن يوشع. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: نريد أن نتصالح على أن تحقن دماءنا ونأخذ متاعنا وأموالنا ونرحل من فدك. فوافق النبي صلى الله عليه وسلم على طلبهم، وفي رواية أنهم صالحوا النبي صلى الله عليه وسلم على أن يأخذ نصف أرضهم ويترك لهم نصفها. فلما كان النبي صلى الله عليه وسلم حصل على هذه القرية دون معركة، فكانت تلك الأموال تعد من أموال الفيء، وكان النبي صلى الله عليه وسلم ينفق من دخل فدك. هناك رواية عن غنائم خيبر وتقسيمها، فقد روى أبو هريرة رضي الله عنه أننا سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر ولم نجد في الغنيمة ذهبا ولا فضة، بل وجدنا فقط الإبل والمواشي والأمتعة والبساتين. وفي رواية أخرى أنه كان هناك أموال وثياب وأمتعة. كان السلاح الذي تم الحصول عليه من بعض الحصون فقط يتألف من 1000 رمح و400 سيف و500 قوس. وعن بشير بن يسار قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم خيبر إجمالا إلى 36 جزءا، واحتفظ النبي صلى الله عليه وسلم بنصفها، أي 18 جزءا للمسلمين، وكان كل جزء منها يتألف من 100 قسم، أي كان هناك 1800 قسم. وكان للنبي صلى الله عليه وسلم أيضا نصيب يعادل نصيب غيره. وفي رواية أخرى أن الفارس كان له 3 أنصبة، بينما كان للراجل نصيب واحد. وخصص النبي صلى الله عليه وسلم النصف الباقي للأحوال والمعاملات والحوادث المستقبلية ولما قد يواجه المسلمون من أمور، أي أدخل في الصندوق الاحتياطي. وكان ذلك يشمل وطيح وكتيبة وسلالم وما يتعلق بها، أي كانت العقارات هناك. في رواية أخرى كان من كتيبة خمس الله تعالى، وحصة النبي صلى الله عليه وسلم، وحصة ذوي القربى واليتامى والمساكين، ونفقة أزواج النبي الطاهرات، كما أخرجت حصة لأولئك الذين كانوا يقومون بأعمال السفارة بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل فدك. ومن بينهم كان سيدنا محيصة بن مسعود رضي الله عنه، وقد أعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم 30 وسقا من الشعير و30 وسقا من التمر، والوسق الواحد يحتوي على 60 صاعا، والصاع الواحد يعادل تقريبا 4 كيلوغرامات و500 غرام. وبذلك يقدر أن ما أعطي كان حوالي 4500 كيلو من الشعير و4500 كيلو من التمر. تم تقسيم غنائم خيبر بشكل عام فقط بين الذين كانوا حاضرين في صلح الحديبية، ولكن كاستثناء أعطي سيدنا جابر بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما حصة، كما أعطي منها العائدون من الحبشة وسيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وبعض الآخرين أيضا. وفي رواية أخرى أن الخمس الذي كان للنبي صلى الله عليه وسلم كان يستخدمه لشراء الأسلحة والثياب وغير ذلك، وكان يعطى منه لأهل بيته وبني مطلب، وكذلك لنسائهم اليتامى والسائلين. كتب ابن إسحاق أن تقسيم غنائم خيبر قد عهد إلى جبار بن صخر الأنصاري من بني سلمة وزيد بن ثابت من بني نجار، وكان يقسمان بعد الحساب.
كتب ابن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بجمع أموال الغنيمة فجمعت، فعين فروة بن بياضي رضي الله عنه مشرفا عليها، وأوكل مسؤولية العد إلى سيدنا زيد بن ثابت رضي الله عنه. يقول سيدنا عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أنه حصل على كيس مؤن، وفي رواية أخرى أن الكيس كان مملوءا بالدهون، فقال: لن أعطي منه أحدا شيئا. ثم مررت أمام النبي صلى الله عليه وسلم فشعرت بالخجل، فأخذته تحت إبطي ووصلت إلى رفاقي وأخفيته. في الطريق التقيت بالمشرف على الغنائم فأمسك بطرفه وقال: تعال هناك سنقسمه. قلت: كلا والله لن أعطيك إياه أبدا. فبدأ يجذبه مني، فنظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم وابتسم، ثم قال للمشرف: دعه، فتركني فذهبت بمؤونتي إلى رفاقي ثم أكلناه. فهكذا كان صلى الله عليه وسلم يتعاطف مع الصحابة، حيث قال: إذا كان قد أخذ فلا بأس فاتركوه. قال ابن إسحاق: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أعطى ابن لقيم حين افتتح خيبر ما بها من دجاجة أو داجن، أي أن كل شيء وجد في الغنائم كان يقسم، حتى النساء اللاتي شاركن في غزوة خيبر أعطين شيئا من المال. فعن ابن إسحاق أن النبي صلى الله عليه وسلم آتى النسوة التي حضرن خيبر نصيبا من الفيء، غير أنه لم يجعل لهن سهما في الغنائم. قال سيدة من بني غفار: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في نسوة من بني غفار، فقلنا له: يا رسول الله، قد أردنا أن نخرج معك إلى وجهك هذا وهو يسير إلى خيبر، فنداوي الجرحى ونعين المسلمين بما استطعنا. فقال صلى الله عليه وسلم: على بركة الله، أي حسنا لكن ذلك. قالت: فخرجنا معه، فلما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر أعطانا من الفيء، وأخذ قلادته وجعلها بيده في عنقه، فوالله لا تفارقني أبدا. ثم أوصت أن تدفن معها، وقالت: لا تحلن يد عقدة عقد بها النبي صلى الله عليه وسلم هذه القلادة في عنقي. وقد ورد أن اسم هذه الصحابية الغفارية هو أمية بنت قيس بن أبي الصلت. وعن عبد الله بن أنيس رضي الله عنه قال: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر ومعي زوجتي وهي حبلى، فنفست، أي وضعت المولود في الطريق، فأخرجت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: انقع لها تمرا واسقيها ماءه هذا. ففعلت، فشفيت وزال ما بها من ضعف بسبب الوضع. فلما فتحنا خيبر أسهم النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة الغنائم ولم يسهم للنساء، ولكن آتاهن من أموال الفيء من فدك، فآتى زوجتي وولدي الذي ولد في الطريق. ونجد أيضا ذكر إعادة صحف التوراة لليهود، فعندما جمعت غنائم خيبر من حصونها وجدت بينها بعض صحف التوراة، فحضر اليهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطالبوه بإعادتها، فأمر صلى الله عليه وسلم بإرجاع صحفهم إليه بكل حيطة، أي كانت هناك نسخ من التوراة فعادها لليهود. إنه لمن روعة تسامح النبي صلى الله عليه وسلم الديني وحرصه الشديد على احترام مشاعر الآخرين الدينية،
بأن أمر بإعادة نسخ التوراة إلى اليهود بكل حيطة، وليس كما يفعل الأغيار اليوم حيث يحرقون المصحف عداوة للمسلمين. إن أسوة النبي صلى الله عليه وسلم هي أنه قال لصحابته: إن هذه أسفار اليهود واحفظوها وردوها لهم بكل حيطة وحذر. ونجد ذكر غزوة وادي القرى أيضا عند العودة من خيبر، حيث ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقام في خيبر بعد فتحها بضعة أيام، ثم انطلق مع جيش المسلمين عائدا إلى المدينة، فواجه اليهود في وادي القرى، ووادي القرى واد يقع بين تيماء وخيبر، وفيه قرى عديدة، وكان يطلق على هذا المكان وادي القرى. وفي العصور العتيقة كان يسكن هناك عاد وثمود الذين نجد ذكرهم في القرآن الكريم. وجاء اليهود قبل الإسلام واستوطنوا وادي القرى، وأتقنوا فيه الزراعة وطوروا الري، وأصبح مركزا لهم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه: افتتحنا خيبر، ثم انصرفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى وادي القرى، ومعه عبد له يقال له مدعم، أهداه له أحد بني الضباب. فبينما هو يحط رحل رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء سهم عير حتى أصاب ذلك العبد فمات. فقال الناس: هنيئا له الشهادة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بل والذي نفسي بيدي إن الشملة التي أصابها يوم خيبر من الغنائم لم تصبها المقاسم، أي التي لم تكن قد قسمت بعد، لتشتعل عليه نارا. فجاء رجل حين سمع ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم بشراك أو بشراكين، أي أدرك أن مثل هذه السرقة عمل خطير جدا، حيث يدخل هذا الغلام النار لسرقة رداء. فقال: هذا شيء كنت أصبته من الغنائم غير المقسومة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شراك أو شراكان من نار، أي لو سرقت شيئا بسيطا جدا فإنه يتسبب في دخولك النار. على كل حال، ورد في تفاصيل هذه الحرب: عبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه وصفهم لقتال اليهود، ودفع راية إلى سعد بن عبادة، وراية إلى الحباب بن منذر، وراية إلى سهل بن حنيف، وراية إلى عباد بن بشر. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهود إلى الإسلام، وأخبرهم أنهم إن أسلموا حموا أموالهم ودماءهم، وحسابهم على الله. ولكن اليهود رفضوا هذا العرض واستعدوا للقتال. فبرز رجل منهم، فبرز له زبير بن عوام رضي الله عنه فقتله. ثم برز يهودي آخر، فبرز إليه علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقتله. ثم برز يهودي آخر، فبرز إليه أبو دجان فقتله. واستمر القتال حتى الليل، حتى قتل منهم 11 رجلا. عندما طلع اليوم التالي وقبل أن تشرق الشمس استسلم اليهود، وفتح رسول الله صلى الله عليه وسلم وادي القرى. وقد من الله على النبي صلى الله عليه وسلم بأموال يهودي هناك غنيمة، وحصل المسلمون على كثير من المال والمتاع. وقسم النبي صلى الله عليه وسلم أموال الغنيمة بينهم في وادي القرى ذاته، وترك الأراضي وبساتين النخيل في أيدي اليهود ليعلموا فيها، أي قال لهم: خذوا أراضيكم وازرعوا وآتونا نصيبنا. يقول العلامة البلاذوري:
جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن سعيد بن العاص رضي الله عنه واليا على وادي القرى، وأقام صلى الله عليه وسلم فيها 4 أيام، ثم عاد إلى المدينة المنورة. سوف أتناول مزيدا من التفاصيل فيما بعد إن شاء الله تعالى. أما الآن فأود ذكر بعض المرحومين، ثم سأصلي عليهم جنازة الغائب أيضا إن شاء الله تعالى. والذكر الأول هو لمولانا محمد كريم الدين شاهد، الذي كان رئيس صدر أنجمن أحمدية بقاديان. وفاته المنية في أواخر رمضان وهو في 87 من عمره. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية. كان والده هو أول من بايع من أسرته ودخل الجماعة الأحمدية، وكان يعمل وظيفة خاصة. كان أهله ساكنين في قرية لم يكن بها التعليم على ما يرام، فقام سيتا محمد معين الدين القاط في جدناقوتا بكوكوتا بإرسال كريم الدين إلى قاديان من أجل دراسة. التحق المرحوم بالمدرسة الأحمدية في عام 1954 وتخرج فيها عام 1957، ثم عد العدة للخوض في امتحان مولوي فاضل، ونال شهادة مولوي فاضل من جامعة البنجاب بجنديرة عام 1960. ثم لمزيد من التعليم وفد إلى الربوة، حيث تعلم في الجامعة الأحمدية لعامين ونال شهادة شاهد، وكان أول داعية في الهند ينال شهادة شاهد. وفقه الله تعالى لشتى خدمات الدين في قاديان. وعين عضوا في مؤسسة صدر أنجمن أحمدية بقاديان بمنصب عالم الدين، وظل يعمل بهذا المنصب حتى عام 2021، ثم حظي بشرف الخدمة بصفته ناظم الإرشاد الإضافي للوقف الجديد في الخارج، كما خدم كرئيس عمومي لفروع الجماعة في قاديان، وقام بالخدمة كرئيس مجلس الوقف الجديد أيضا، ثم أصبح عميد الجامعة الأحمدية وشغل هذا المنصب مرتين. وكان رئيس مجلس القضاء في دار القضاء، وكان أيضا رئيس مجلس شؤون الوصايا. ثم في عام 2021 أعينته رئيس هيئة صدر أنجمن أحمدية، وظل يخدم في هذا المنصب حتى وفاته. يقول السيد إنعام غوري الناظر الأعلى في قاديان: إن المرحوم كان إنسانا بسيطا للغاية، وعاش حياة قناعة تامة. وهذه حقيقة، لقد رأيت ذلك بنفسي أيضا. كان المرحوم يعيش بكرامة ضمن راتب أو الدخل الذي يتلقاه من الجماعة، وكان يكره بشدة أن يقترض للنفقات. كان خطاطا ممتازا وكاتبا من الدرجة الأولى، وإلى أن بدأت عملية الكتابة على الحاسوب استمر في كتابة جريدة بدر وكتب ومجلات الجماعة. كان خطيبا جيدا وكاتب مقالات، ونال فرصة إلقاء الخطب في جلسات قاديان وغيرها من المناسبات الجماعية والجلسات التربوية. وفق لفترة طويلة للإجابة على الأسئلة في برنامج راه هدى الذي كان يبث مباشرة على قناة MTA من قاديان. كان يعاني من مرض الكلى وأصبح ضعيفا، ولكن رغم ذلك واصل أداء واجباته بشجاعة كبيرة، والنموذج الذي قدمه كان حقا جديرا بالاقتداء. كما ترأس جلسة قاديان لعام 2024 الأخيرة، وعلى الرغم من مرضه وضعف صحته ترأس الجلسة بشجاعة كبيرة لمدة 3 أيام وافتتحها، وكذلك ترأس مجلس الشورى الأخير. لقد وفقه الله تعالى لخدمة الجماعة لفترة طويلة امتدت إلى 62 عاما. في أيامه الأخيرة كان يقول لأهل بيته:
إن ولادتي كانت في شهر رمضان، وستكون وفاتي أيضا في شهر رمضان. وبالفعل توفي في 27 من رمضان المبارك. كما ذكرت، كان إنسانا مجتهدا ومتواضعا. كان دائما يحرص على أداء أعماله بنفسه حتى لا يشكل عبئا على أحد، بل كان يؤدي أعماله الشخصية بنفسه أيضا. كان إنسانا عالما وتقيا، لقد أوفى بعهد الوقف الذي قطعه على نفسه. ندعو الله تعالى أن يرفع درجاته. كان زواجه الأول من السيدة إقبال بيغم، وله منها ولدان وبنتان، وبعد وفاتها تزوج مرة ثانية. أبناؤه وبناته وأصهاره جميعهم يقومون بخدمة الدين. نسأل الله تعالى أن يبقي روح خدمة الدين هذه في أجياله القادمة أيضا. والذكر الثاني للسيد عبد الرشيد يحيى الذي كان رئيس مجلس القضاء في كندا مؤخرا عندما تقاعد، وقد توفي عن عمر يناهز 75 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية. قام والده في عام 1945 تقريبا بالمبايعة على يد خليفة المسيح الثاني رضي الله عنه، بعد نقاشات ومباحثات طويلة مع المولوي ثناء الله الأمراتصري والمولوي أبو العلاء المودودي والمولوي محمد علي الماجستير، وذلك بعد البحث الطويل وإتمام الحجة. وكان الأحمدي الوحيد في القرية كلها، وكان أهل القرية يحترمونه كثيرا رغم الاختلاف الديني. بعد حصوله على شهادة البكالوريوس من كلية تعليم الإسلام في ربوة، التحق بالجامعة الأحمدية، ثم وقف حياته للخدمة، ودخل ميدان العمل في عام 1975. في البداية تم تعيينه محليا في باكستان، ثم وفق للخدمة في أمريكا وكندا وغواتمالا. كما خدم في جنوب أفريقيا كرئيس وطني وداعية مسؤول، وفي غواتمالا وكوريا الجنوبية أيضا نال شرف خدمة الجماعة كداعية مسؤول ورئيس وطني. كما وفق ليكون نائب عميد الجامعة الأحمدية في كندا. بالإضافة إلى ذلك كان يقدم دروسا في تفسير القرآن الكريم وعلوم القرآن في الجامعة الأحمدية. تم تعيينه في عام 2017 كرئيس مجلس القضاء في كندا. استمر في هذه الخدمة حتى عام 2023. عندما كان في غواتيمالا التقى بالزعيم الروحي البوذي الدالي لاما، ونقل له رسالة الإسلام. ترك في ذويه 3 أبناء وابنة. يقول ابنه السيد قاسم رشيد: كان يكن احتراما كبيرا للجماعة، وكان لا يطيق أي انتقاد ضدها، وكان يرد بشكل كامل على أي اعتراض على نظام الجماعة. كان يستمع للمعترض بشكل كامل ثم يشعره بخطئه. يقول: إنني شاهدت والدي طول حياته ملتزمة بصلاة الجماعة، بشكل خاص صلاة التهجد. مهما كان المرض شديدا كان يحاول أداء الصلاة بالجماعة، وهكذا كان حاله في مرضه الأخير. كان قد أصيب بمرض شديد في السنة الأخيرة، ولكنه تحمل المرض بصبر وشكر، وظل يقول الحمد لله. وكان يوصي أولاده دائما أن يظلوا مرتبطين بالخلافة. ويقول: كان يشجعني دائما على الكتابة عن الخلافة بفخر وبدون خوف على وسائل التواصل الاجتماعي، لأنها الحل الحقيقي لاتحاد العالم الإسلامي والبشرية جماعة. لقد أدى وقفه بوفاء. في الثمانينات والتسعينات عندما لم تكن MTA قد بدأت، كان ينقل إلى الناس خطب الخليفة الرابع والخليفة الثالث رحمهما الله. كان ينسخها بنفسه ويصنع نسخا مكررة
ثم يوصلها إلى الناس في غضون 24 إلى 48 ساعة حتى تصل رسالة خليفة الوقت إلى الناس وتبقى العلاقة قائمة. يقول ابن أخته السيد منصور نور الدين، وهو أيضا داعية للجماعة في روى: لقد أدى المرحوم واجبات وقفي بإخلاص ووفاء لمدة 53 عاما تقريبا. يقول: لقد رأيته مرتبطا بالوقف بكل إخلاص، مؤديا حق تمثيل نظام الجماعة، ومطيعا ومحبا لخليفة الوقت. عندما تم تعيينه في الجامعة كان يعد محاضراتي بعناية حتى يتخرج طلاب الجامعة كأفضل الطلاب وأفضل المعلمين وأفضل المبلغين. وكان يقول: لقد وضع الخليفة ثقته بي لتدريس طلاب الجامعة، لذا يجب أن أكون على مستوى هذه الثقة. يقول السيد ميرزا محمد أفضل الذي كان داعية أيضا: كان المرحوم إنسان لطيفا في طبعه، وكان واقفا مجتهدا وجادا. كان يعطي الأولوية لخدمة الجماعة على كل شيء آخر، ولم يتردد أبدا في تقديم المساعدة. قال السيد عبد النور عابد: كان يدرسنا تفسير القرآن بكل حب وجهد، وكان يجعلنا نكتب نكات التفسير باهتمام، ثم كان يراجعها بدقة. تلك النكات التي علمنا إياها ما زالت تفيدنا حتى اليوم. ندعو الله تعالى أن يعامله بالمغفرة والرحمة. والذكر التالي هو للسيد ميرزا امتياز أحمد، أمير الجماعة في محافظة حيدراباد بالسند، ابن السيد ميرزا نذير أحمد، وهو أيضا توفي مؤخرا، إنا لله وإنا إليه راجعون. دخلت الأحمدية إلى عائلته عن طريق جده السيد علم الدين المرحوم، الذي بايع في عهد الخليفة الأول رضي الله عنه، أولا كتابيا ثم بالحضور الشخصي إلى قاديان خلال الجلسة السنوية. بعد حصوله على شهادة بكالوريوس بدأ المرحوم ميرزا امتياز عمله الخاص وافتتح متجرا للأدوية، وبفضل الله تعالى وفقه الله تعالى لخدمة الدين من شبابه حتى اللحظات الأخيرة من حياته. كان يؤدي صلاة التهجد بانتظام ويساعد الفقراء والمحتاجين سرا دون إخبار أحد. هذا ما كتبه ابنه عنه، وتابع قائلا: حضر جنازة والدنا صديق شيعي قادم من سينجر سانغ، وقال إنه لم يكن يعرف كيفية الصلاة ولم تكن لدي أي معرفة بالصيام ولا علم بالتعليم الإسلامي ولا آداب. ثم قال: لقد علمني السيد امتياز كيفية الصلاة والصيام، ولكن من مفارقات الدهر أننا نحن من يوصف اليوم في ذلك البلد بأننا غير مسلمين. يتابع راوي قائلا إنه لم يترك الصلاة بعد ذلك أبدا ويعبد الله بانتظام. يقول داعية الجماعة السيد ميرزا مشهود: كان المرحوم على علاقات جيدة مع العديد من زعماء في منطقة السند بسبب طبيعته الطيبة وأمانته وأخلاقه السامية، وكان الناس من خارج الجماعة يودعون أماناتهم عنده. يقول السيد شهباز القائد السابق لمنطقة حيدراباد: كان المرحوم شخصا أمينا متواضعا يشعر بألم الآخرين، يحب الخلافة حبا كبيرا ويغار على نظام الجماعة. كان يعطي الأدوية مجانا للمرضى الفقراء. حضر عدد كبير من الناس لتقديم العزاء بوفاته، وكان الجميع يقولون إن رحيله ترك فراغا كبيرا في منطقتنا. نسأل الله تعالى أن يغفر للمرحوم ويرحمه. الذكر التالي هو للمرحوم الحاج محمد بالعربي من الجزائر،
الذي توفي مؤخرا عن عمر 82 عاما، إنا لله وإنا إليه راجعون. كان من الجزائر وكان يعيش في فرنسا حاليا. في عام 2015 حضر الجلسة السنوية في المملكة المتحدة مع زوجته، ورجع منها مبايعا بفضل الله تعالى. في اليوم الأول من الجلسة شعر بألفة غريبة مع المكان كما لو كان قد زاره من قبل، وقال إنه كان يرى أحلاما عن هذا المكان وأجوائه منذ سنوات عديدة. قبل البيعة بيوم واحد رأى حلما مماثلا مما دفعه إلى اتخاذ قرار الانضمام إلى جماعة المسيح الموعود عليه السلام مع زوجته. حضر الجلسة المذكورة 35 شخصا من عائلته من فرنسا، بمن فيهم أحمديون وغيرهم، وبايع 8 منهم خلال الجلسة اقتداء به. كان يبذل جهدا كبيرا لتعليم أولاده القيم الدينية، وألحقهم بمدارس دينية لتعليمهم الصلاة والقرآن الكريم. وفق أولاده لقبول الأحمدية قبله. يقول أولاده إن والدهم علمهم التعاليم الدينية التي غرست في قلوبهم حب الدين العميق وروح الطاعة، مما سهل عليهم قبول الأحمدية. دخلت عائلته إلى الأحمدية بواسطة ابنه الأكبر السيد محمد بالعربي، الذي كان ذات يوم يضبط قنوات الساتلايت، فظهرت قناة MTA فجأة، ورأى سيدنا خليفة المسيح الرابع رحمه الله، وبعد ذلك أجرى بحثا عميقا حول الأحمدية، وخاصة في موضوع وفاة المسيح الناصري عليه السلام. وأخيرا بايع في أثناء الجلسة السنوية في المملكة المتحدة عام 1995. بايع والده بعده بحوالي 20 عاما، وكان الابن قد بايع من قبل كما قلت آنفا. كان المرحوم يتنقل كثيرا بين فرنسا والجزائر. في عام 2017 داهمت الشرطة منزله في الجزائر واعتقلت أولاده بتهمة كونهم أحمديين. أظهر المرحوم شجاعة كبيرة في هذا الموقف. عندما ذهب إلى مركز الشرطة وسئل إذا كان أحمديا، أجاب فورا ودون تردد: نعم أنا أحمدي والحمد لله. وأخبرهم أنه يحترم القانون، ولكن في اليوم الذي تسمح فيه السلطات سيكون منزله أول مركز للجماعة الإسلامية الأحمدية. قال ذلك بشجاعة وصراحة. كان للمرحوم علاقة حب عميق مع الخلافة والخليفة، وكان لديه حماس كبير لخدمة الجماعة. كان منزله في فرنسا مركزا للاجتماعات وصلاة الجمعة لسنوات عديدة. ترك الحاج محمد بالعربي وراءه أرملته البالغة من عمر 81 عاما و8 أولاد، 7 منهم أحمديون بفضل الله تعالى. أحد أبنائه هو سكرتير التبليغ ومسؤول المكتب العربي في فرنسا، وبناته أيضا يخدمن الدين. كتب أحمدي من الجزائر أن السيد الحاج محمد كان إنسانا طيب القلب وسخيا، وكان دائما يشكر الله تعالى أنه قد وفق للتعرف على إمام الزمان عليه السلام والإيمان به. كان يقول إن إيمانه أصبح أقوى ويقينه أعمق بعد مبايعة إمام الزمان. يقول رئيس مجلس أنصار الله في الجزائر: قدم المرحوم بيته لكل برنامج للجماعة، بل خصص جزءا من بيته كمركز للصلاة. يقول أحمدي آخر من الجزائر إن علاقته بالله تعالى كانت قوية، وكان المرحوم مثالا للتقوى. كان منتبها دائما إلى أداء الصلاة في وقتها مهما كانت الظروف. حتى في أشد لحظات المرض كان يحافظ على صلاة التهجد ويناجي الله تعالى بخشوع وخضوع ويقين راسخ. نسأل الله تعالى أن يغفر للمرحوم ويرحمه ويرفع درجاته.
الذكر التالي هو للمرحوم محمد أشرف من مدينة كوتري في محافظة حيدراباد، وقد توفي قبل بضعة أيام عن عمر 70 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم والد السيد نويد أشرف داعية الجماعة في كانغو، الذي لم يستطع المشاركة في جنازة والده لوجوده في ميدان العمل. دخلت عائلته الأحمدية عن طريق نور الإلهي رضي الله عنه، أحد أصحاب المسيح الموعود عليه السلام، الذي كان جدهم. يكتب السيد نويد أشرف الداعية في كانغو: ورث والدي حب الدين في دمه من أجداده. كان شخصا طيبا نبيلا وكثير الدعاء، وله علاقة قوية جدا بالخلافة، وفق لخدمة الجماعة دائما في مناصب مختلفة. كان مجتهدا جدا ومضيافا. في عام 1992 حظي بشرف أن يكون أسيرا في سبيل الله لبضعة أيام. كان يقرأ القرآن الكريم وكلام المسيح الموعود عليه السلام وخلفائه بمحبة كبيرة، لدرجة أن الكلام كان يتغلغل في قلب كل من يستمع إليه، وكان صوته جميلا جدا. عند وفاته جاء حتى أحد المعارضين الأشداء لتقديم العزاء وقال: كان المرحوم إنسانا طيبا وصالحا جدا، لم أرى مثله قط. خلال المعارضة الشديدة التي حدثت في مدينة كوتري عام 1992 أظهر شجاعة كبيرة وجرأة إيمانية أمام معارضي الجماعة. اشترك في اجتماع الهيئة الإدارية قبل وفاته بيوم واحد، دفع تبرعاته، وفي يوم وفاته أدى صلاة التهجد، تلا القرآن الكريم، أدى صلاة الفجر، ثم انتقل إلى رحمة الله عز وجل قرب الساعة 8:15. يقول السيد شهباز أحمد قائد مجلس خدام الأحمدي السابق في حيدراباد: كان إنسانا خدوما شجاعا للغاية يغار على الجماعة، ولديه شغف كبير بتبليغ دعوة الجماعة. إن أكبر صفة لاحظته فيه أنه كان يخدم الجماعة بالحماس نفسه الذي يؤدي به الإنسان أعماله الشخصية اليومية. وأضاف السيد شهباز قائلا: كنا نعمل في شركة واحدة، وذات مرة ازدادت فيها معارضة الجماعة كثيرا، فأوعز المشايخ للإدارة، فقال لهم المدير العام: دعوا عنكم كونه أحمديا أو قاديانيا أو مرزائيا، أخبروني بعيب واحد فقط فيه يمكنني على أساسه طرده من الشركة. فلم يستطيع المشايخ الجواب، وهكذا استمر المرحوم في وظيفته. ترك وراءه أرملة و3 بنات و4 أبناء، ولديه أحفاد أيضا. نسأل الله تعالى أن يغفر له ويرحمه ويرفع درجاته، آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.